is the Lofan? Allah, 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 Allah. Who is the Lofan? Allah. Who is the Lofan? Allah. Who is the Rahman? Allah. Who is the Mannan? Allah. Who is the Rahim? Allah. Who is the... दोस्तों, यरूदादे चमन थी या किताबे जिंदगी नासिह, यरूदादे चमन थी या किताबे जिंदगी नासिह, कि हर बाबे नहा को आश्कारा कर दिया तूने। यह थे रफीक दर्स अबू जैद, जो अंजुमन इस्लाहुल लिसान के तमाम मुतहरिक शुअबों का तफसीली जायजा पेश कर रहे थे। उम्मीद है कि मौसूफ के तफसीली तारुफ से अंजुमन और उसके क़याम का मकसद और उसकी बुनियाद व अगराज़ व मकासिद आपकी समझ में मुकम्मल तौर पर आ गए होंगे। तालौ अय्युहल इख़वान नज़उ अक़दामना बिहाज़िल मुनासबति अस्सारति अलमैमूना अलमुसाबक़तु अस्सनविय्यतु लित्तुल्लाबि ज़ातिल जवाइज़ फ़ी जव्विन आख़र हुवा जव्वुन अरबिय्युन ख़ालिस क़ब्ल अन अदवा अल-ख़तीब लिइल्क़ाइल ख़ुतबतिल अरबिय्या और हसन अन नुहीतकुम इल्मा बिअन्न अल-लुग़तल अरबिय्या तहमिल फी तय्यिहा अहम्मियतन बालिग़तन बैन लुग़ातिल आलम कुल्लिहा वहिय लुग़तुन ला तुवाफ़िक़ुना फी हाज़िहि दुनिया फ़हस्ब बल फ़िल हयातिल अबदिय्यति सर्मदिय्यति अयज़न वक़द क़ाल अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहिब्बुल अरब लिथलाथिन लिअन्नी अरबिय्युन वल कुरान अरबिय्युन व कलाम अहलिल जन्नति अरबिय्युन वलिदा अदउ तालिबन मिन तुल्लाबि हादिल जामिआ लिक़ाइ खुतबतिन अरबिय्यतिन हौलल मौज़ू अस्सलाह शाअलम अन यतिल मिनस्सत व यल्क़ी खुतबतहुल क़य्यिमा फल्यतफ़द्दल मशकूरा। الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. رئيس الحفلة المبجل والمستمعون الكرام، أولا أشكركم شكرا أنكم أتحتم لهذا العبد الحقير فرصة للتعبير عما في الضمير، فها هو يقدم إليكم الكلمات الدينية السهلة السائغة، فالمرجو منكم الاستماع بكل شوق ورغبة. أيها الحاضرون الأجلة، هذا ليس من البدع والعجب، بل هو من الحقائق الناصعة أن الصلاة كانت مشروعة في شريعة كل نبي من آدم إلى محمد العربي صلى الله عليه وسلم، وإن كانت مختلفة في الصورة والهيئة، لذلك بذل أتباع تلك الشريعة محاولاتهم نحو الصلاة، ولكن نشأ فيهم أيضا أولئك الذين نبذوها وراءهم ظهريا وأضاعوها، كما قال الله عز وجل: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أيها الإخوة المسلمون، الصلاة واجبة على كل مسلم عاقل بالغ في الشريعة المحمدية، سواء كان ذكرا أم أنثى، مسافرا كان أو مقيما، عبدا كان أم حرا، وهي المميزة بين المسلم والكافر، كما جاء في الحديث الشريف الذي رواه البخاري أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ترك الصلاة متعمدا فقد كفر. من أجل ذلك أجمع بعض من الفقهاء والعلماء على أن تارك الصلاة كافر في معنى الكلمة، نظرا إلى هذه الأهمية، وقد أمر الله سبحانه وتعالى الصلاة في القرآن الكريم مرات وكرات،
بقوله أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. وجاء في موضع منه إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وأيضا قال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. أيها الإخوان المسلمون، إنكم على علم جم أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أكد على أداء الصلاة تأكيدا بالغا في الأحاديث، لأنها على رأس العبادات بعد الشهادتين. والصلاة هي العبادة التي يناجي فيها الإنسان ربه ويبدي استكانته وعجزه وضراعته أمام ربي، فلا يتجلى من أعمال العبد في حالة الصلاة إلا ضعفه وعجزه واستكانته، بدون أن يكون هناك أي تمييز بين الغني والفقير والشريف والوضيع والسجد والعبد في حالة الصلاة، بل تبرز المساواة الحقيقية إذا كانوا قائمين في صف واحد ويعبدون ربهم في أسلوب خاص. لقد صدق الشاعر الهندي محمد إقبال حيث قال لقد قام محمود وعياز في صف واحد فلم يبق هناك أحد عبدا ولا سجدا. أيها الناس، أحيطكم علما أن كل نوع من المعاناة والحموم تنقطع، وكل مشكلة تزول، وكل ملمة ونازلة تتبدد بالصلاة، وبها يستعان بالله. فلذلك أمر الله سبحانه وتعالى بالاستعانة بالصلاة، فقال يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. وأما فضائلها فهي كثيرة في كتب الأحاديث والسنة، ولكن الوقت لا يسعها، فأكتفي بالحديثين. قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة معراج المؤمنين لأنها فرضت في المعراج. وقال في موضع آخر جعلت قرة عيني في الصلاة. أكتفي كلماتي بأبيات من الشاعر الهندي الكبير محمد إقبال. لقد أجاد في القول ليس حيام الحب الآن باقيا، وليس الدم في عروق المسلمين جاريا، الصفوف معوجة والقلوب حائرة والسجدة غير واليها، فبالجملة لم تبق العاطفة في داخل الجسد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.